انا حاسس انه بالقعده في عندي حدا نصراوي دغري. سلطنت انت اول ما شفت النصر؟ شو عم بتبلع عليك ولا مزبوط؟ انا مش نصراوي لكن انت شو يشرفني هذا النصر يعني. هل مصر قاعد عم بتغنغم مع الاغاني وعم تراه الاغاني ادندن يعني، لكن مو اصفر مثلكم وصل النصر هذا يشرف يعني الواحد ينتمي له.